طب انا هستأذنك، احنا معانا المهندس محمد فرج عامر. اهلا بسيادتك معانا يا سيادة المهندس. الو سيادتك. ايوه يا فندم. حضرتك، احنا يعني سمعنا ان حضرتك سوف تعود فتح المصانع غدا بعد توافر بعض الاشتراطات الامنيه، وحضرتك وافقت على الكثير من مطالب العمال. لا الكلام مش كده. هو حضرتك انا بكره هرجع. انا بص، اي حاجه قانونيه انا دايما ملتزم بيها واول واحد بينفذها، لان ده مبدأ مهم جدا. لان طبعا الناس اللي بتشتغل معايا دي كلهم ولادي، فاي حاجه ينطبق عليها القانون او القانون يسمح بيها او يقبلها المنطق والعقل انا اول المؤدي اليها، ودي سياسه طول عمري انا بنتهجها وبتبعها. لكن اي شيء يخالف القانون او يخالف المنطق لا يمكن ان اعمله. انا اللي وافقت عليه ان فتره اللي هو طبعا اللي عمل العمليه دي كلها مجموعه لا تتجاوز ال 30 واحد، لان هم استخدموا سلاح في ان هم طلعوا العمال من المصانع واجبروهم على ان هم يعملوا زي نوع من الاضراب او الاعتصام، وكان معاهم اسلحه. فطبعا اللي هم ال 30 واحد دول، فبالتالي اصبح هناك عرضه للمواجهه بين الناس القديمه وبين دول، لان معظمهم متعين في خلال سنه او سنه ونص، وبيحاولوا يعملوا عمليه فوضى. فانا حفاظا على ارواح الناس قفلت المصانع. لكن انا قلت ان طبعا الناس اللي هم بيشتغلوا بانتظام وباحترام وكده دول هنرجع عادي العمل، واللي حتى الوقت اللي هو الاربع او الخمس ايام اللي احنا وقفناهم انا هدفع اجورهم عادي جدا، ما فيش اي مشكله، وتعود الامور الى طبيعتها. واي حاجه ينظمها القانون ويحددها القانون انا ملتزم بيها. ده الكلام اللي انا قلته. اما بقى المطلب الغير شرعي لل 30 واحد ده اللي بيقول لك عايزينك تصرف ارباح السنه الجايه مقدما، فهذا كلام غير منطقي وكلام غير مقبول، ومحاوله لتدمير واحده من اكبر المؤسسات الصناعيه في الشرق الاوسط. انا تقريبا اكبر مصنع غذاء على مستوى الشرق الاوسط، 28 مصنع، عدد ضخم جدا من المصانع، وبصدر ل 200 دوله، بغطي اكثر من 30% من احتياجات السوق المصري. فعمليه خطيره جدا ومدمره جدا، مش انا المقصود بيها. المقصود بيها الاقتصاد المصري، واحنا لا يمكن نسمح بذلك. لكن طبعا انا بشتكي من تخاذل الشرطه. انا ما بطلبش منهم اي شيء غير قانوني او بطلب منهم اي شيء غير مشروع، لا، لكن في نوع من التخاذل او من الضعف والوهن من الشرطه المحليه. هو ده الوضع بالظبط. طب يعني حضرتك متوقع تبتدي في فتح المصانع امتى؟ بكره ان شاء الله الصبح. بكره. وخدت ضمانات حضرتك انا عايز اقول لسيادتك على حاجه. قرار الغلق ده اشق عليا من موتي. يعني انا حتى في وصيتي الشخصيه كاتب ان انا لو مت المصانع ما تتقفلش. اول مره المؤسسه دي بقى لها 40 سنه، بس مش من يوم ما بدات بحجمها زي دلوقتي ولا بحداثتها زي دلوقتي. فكبرت جدا لما بقت على 650 الف متر مربع مصانع. فانا كاتب حتى يوم ما اموت هذه المصانع لا توقف ولا تتوقف. نحن نعلم ان غلق مصانع لرجل اعمال دي بتبقى زي ولاده، يعني تصعب على نفسه بصرف النظر عن العائد الاقتصادي. يعني دي مدينه صناعيه كامله، دي مدينه صناعيه كامله كبيره على برج العرب الجديده، المنطقه الصناعيه الاولى كلها الا مصنعين في المنطقه الخامسه. فطبعا زي ما سيادتك بتقول دي حياه الانسان وزي ولاده بالظبط. فطبعا ده قرار شاق وقرار صعب، لكن انا هبدا الانتاج بكره ان شاء الله، المتوكل على الله سبحانه وتعالى. وان شاء الله يعني باذن الله طالما هيكون في امان ومفيش اي مشكله والناس دي مش هتعمل اي مشكله، وانا هوقف كل واحد خرج على النظام وهنعمل معاه تحقيق. بس احنا يهمنا ان تعود مصانع فرجالة العمل مرة اخرى، ونقول برضو لحضرتك يعني مشكورا انت يعني بذلت اقصى جهد، ونتمنى ان تعود منتج فرجالة في الاسواق. دكتور محمد خميس، انا قطعتك، حابب تكمل؟ اتفضل. لا نكمل. هو الحقيقه زي ما قال المهندس فرج عامر، انك تقفل مصنعك وتمشي عمالك ده قرار صعب جدا، واحنا يمكن بقالنا سنتين اغلبنا القرار ده اقتصاديا هو الصح، لكن انسانيا واجتماعيا مش صح. فاحنا كلنا بنحاول بقدر الامكان الى ان احنا نعدي الازمه دي وباي خسائر، لان احنا زي ما كسبنا برضك مش مشكله ان احنا نخسر سنه واثنين وثلاثه،
لكن برضك لو تيجي تبص من ناحيه وجهه النظر الاخرى، ان المعيشه غليت، اسعار المواد التموينيه زادت، فبرضك العامل برضك معذور ان هو بيطالب بزياده مرتبه. بس انا لو ازود مرتب العمال بتوعي هيمثل تكلفه اضافيه، فبدل ما كنت دلوقتي ببيع 20% من معدل مبيعاتي السنويه، مش هبيع حاجه. طب قطاع الصناعات الهندسيه متوسط اجر العامل فيه يبدا من كام؟ متوسط اجر العامل عندنا في حدود حوالي 2000 جنيه 2000 جنيه متوسط. متوسط. اه